يلا اعطيه، جيب لنا توكسي. وانا هم ما تكملت. يلا يما استعجل. يا عمه، انت هم لزيتي تمشين ويانا. كان شنو يما عيني؟ خايفة على التاكسي لو خايفة اقعد بحضنك؟ خلي عندي شوية حيا حضوري. لا عيني، عنده حيا غيابي. يمه، صلى على النبي، بعدنا ما طلعت وصارت بوكسيات. كان من نطلع، شلون من نطلع تصير كلات. يعني انت 25 ساعة لازة ويانا. قولي زوج وزوجته ياخذون راحتهم يفرفرون، لا تشتلي. ها، كان صار هيك الحكي. شوف يما عطية، هسه تاخذني بوحدي وتفرفرني. لا يمه لا، اخذك انت ومرتي وفرشان سوا. انت تنشب وتسكت، وهسه تاخذني بوحدي تفرفرني، وانت عيني روح نظف البيت على عنادك. ها. شنو على عناتها؟ طلعني بس. ساعتي شا خليتيها تروح ويانا وطلعنا سوا. ما تطلع ويانا، بس انا. اخذها. احسن تطرد من البيت. يلا يما توكلي. طيب عطية، ليش عطية؟ ومرض بعطيه. عطية. الله غضى لسه واعي وتحطه وين بابا بابا. ما داكم.